أعزائي التلاميذ، أعزائي التلميذات، أعزائي المشاهدين جميعا، مرحبا بكم في التسجيل ديالي اللي هو التتمة ديال تلخيص درس علم المناعة اللي هو الجزء الثاني. هذه الواحدة ليلا، وجدت واحد الاتصال قال لي الله يجزيك بخير، هذا خصنا باش دير لينا التتمة ديال تلخيص درس ديال المناعة، ونايض من العاس باش ندير لكم هذا التلخيص ديال درس المناعة. لا تنسونا بصالح دعائكم، راه الدعاء ديالكم خصنا وكنقلبوا عليه، ادعوا لنا على الخير ان شاء الله والحمد لله ان شاء الله غنمشيو كاملين. اذا اليوم عندنا واحد التلخيص هو درس ديال المناعه اللي هي كيعتبرها التلاميذ من بين الدروس الصعيبه بالنسبه للسنه الثالثه اعدادي، ولكن لا غير هذا الدرس راه علم المناعه باقي ما دخلتوش في الدرس. هذا يعتبر تمهيد لدرس المناعه، مرة درس المناعه تواجهوه في البكالوريا ان شاء الله، وكذلك ما بعد البكالوريا في واحد التوجه. اذا التلخيص ديال درس المناعه التلخيص اللي شفنا في الفيديو اللي مشاوش اللي يشوفوه، اللي هو متعلق بالمناعه الطبيعيه. هذه اذا المناعه الطبيعيه. دابا عرفنا بان المناعه الطبيعيه هي التي هي مناعه التي تولد مع الانسان وتبقى معه دون اي تغيير. اذا نشوفوا المناعه الثانيه. اذا ان المناعه قلنا انها تنقسم الى قسمين، اللي هي مناعه طبيعيه ومناعه مكتسبه. اذا هذه المناعه المكتسبه غادي نشوفوها اللي هي انها مناعه تتطور كلما انها هذه المناعه ليست لا تولد مع الانسان ولا تبقى معه. اذا الانسان يكتسب هذه المناعه بما انها تصطلح بالمكتسبه، انها يكتسبها الانسان. اين يكتسبها الانسان؟ اذا يكتسبها الانسان في التلقيح اللي كيدير في الصغر ديالو وبزاف ديال الحوايج كنكتسبوا هذه المناعه. ثم اذا هذه المناعه، اذا تعريف ديال المناعه انها هذه المناعه المكتسبه انها مناعه تتطور كلما تعرفنا على الجراثيم اكثر. كلما تطور او التعرف على الجرثومه تتطور هذه المناعه المكتسبه مما يسمى باللمفاويات الذاكره. اذا مما يسمى باللمفاويات الذاكره اي يعني اللمفاويات الذاكره. اذا مناعه تتطور كلما تعرفنا على جراثيم اكثر. كلما تعرفنا على واحد الجرثوم، مثلا تدخلوا واحد الفيروس، مثلا نقولوا بانه فيروس في اش اللي هو فيروس السيدا، غير يدخل كيبداو مضادات الاجسام كيتعرفوا عليه فيتم القضاء عليه وتتطور هذه المناعه المكتسبه. قلنا ان المناعه المكتسبه تنقسم الى قسمين، هناك استجابه مناعيه ذات وسيط خلطي وهناك استجابه مناعيه ذات وسيط خلوي. بزاف ديال الاغلبيه ديال التلاميذ ما تيفهموش هاد الاستجابه المناعيه ذات وسيط خلطي والاستجابه المناعيه ذات وسيط خلوي. اذا بزاف ديال التلاميذ ما كيفهموش. اذا في الاخير ان شاء الله غادي نفهمكم مزيان بالخطط. اذا استجابه مناعيه ذات وسيط خلطي يعني الكريات اللمفاويه تفرز المضادات الاجسام النوعيه. اذا تفريز المضادات الاجسام النوعيه يعني الخصائص ديال المناعه المكتسبه. نفهموا شنو هي شنو كتعني النوعيه. اذا مضادات الاجسام النوعيه موجهه ضد مولد مضاد معين. اذا هناك اذا في هذه الاستجابه المناعيه ذات وسيط خلطي يعني هذه المناعه عكس المناعه الطبيعيه، لانها ظهر التمييز في هذه الاستجابه. اذا هذه الاستجابه الثانيه، اذا استجابه مناعيه ذات وسيط خلوي يعني تحسين وتنشيط اللمفاويه. اذا تحسن وتنشط اللمفاويات ثم بعد ذلك يتحول بعضها الى اللمفاويات القاتله. إذا يتحول بعضها إلى اللمفاويات القاتلة التي تقدر على تهديم الخلايا المعفنة والخلايا السرطانية. ثم إذا
قلنا بان استجابه المناعه اذا توصل تخلطي يعني الكريات الليمفاويه بتفريز مضادات اجسام نوعيه موجهه ضد مواليد مضاد معين. يعني نشرحوها هنا. اذا عندنا الليمفاويات التيكاتر. اذا هذه الليمفاويات التيكاتر تنقسم. اذا دابا بقينا في استجابه مناعيه ذات وسط خلطي باش تفهموا هذه الاستجابه. يعني الليمفاويات التيكاتر تنقسم الى قسمين اللي هي الليمفاويات التيكاتر الذاكره، وهناك كذلك من بعد يتم تنشيط هذه الليمفاويات التيكاتر، ثم بعد تنشيطها هي تعطينا ليمفاويات ال بي. هاد الليمفاويات ال بي تتعرض للتكاثر وتعطينا 3 خلايا. وكتعطينا 3 خلايا، ولكن هاد الخلايا الاثنين هي ليمفاويات ال بي الذاكره لا قدر الله تصيبها عاوتاني الجسم، وكذلك هاد الليمفاويات التيكاتر لا قدر الله اصيبها الجسم. اذا هاد الخليه والخليه واحده اللي كتتعرض للتفريق، ثم تعطينا ليمفاويات ال بي مفرزه لمضادات الاجسام يعني بلزميات. اذا مفرزه البلزميات الاسود يعني البلزميات ثم بعد ذلك تتعرض الخليه للافراز فتعطينا مضادات الاجسام. هذه المضادات الاجسام تواجه الخلايا السرطانيه او الجرثومه او الفيروسات. يعني هذه التيكاتر تنقسم الى قسمين. اذا التيكاتر تنقسم الى قسمين مهم. وكذلك لمفاويات ال بي تتكاثر، هذه ديال لمفاويات الذاكره، ثم تتعرض للتفريق ثم الافراز، ثم هناك كذلك يواجه مضادات الاجسام الجرثومه. قلنا استجابة مناعية ذات وسيط خلوية يعني تحسين وتنشيط اللمفاويات التي اي يتحول بعضها الى لمفاويات قاتلة، ثم هذه اللمفاويات القاتلة تهدم الخلايا المعفنة والخلايا السرطانية. هنا كذلك اذا هذه اللمفاوية هذه خلية اللمفاوية تنقسم الى قسمين. يعني هذه اللمفاوية التيكاتر الذاكره لا قدر الله سبحانه وتعالى اصيب الجسم، ثم هذه اللي كتبقى الخليه يتم تنشيطها، ثم بعد تنشيط هذه اللمفاويات التيكاتر كيعطينا اللمفاويات تي بي. هذه اللمفاويات تي بي كتقسم كذلك الى قسمين اللي هي اللمفاويات الذاكره تي بي، ثم هناك تكاثر هذه الخليه الثانيه. اذا ثم هذه الخليه اللي كتكاثر يتم تتعرض لعمليه التفريق. ملي كتعرض هذه الخليه للتفريق كتعطينا اللمفاويات القاتله تي سي. هذه اللمفاويات القاتله تي سي كتعطينا تدمر الخلايا يعني الهدف الخلايا المعينه. هذه المناعه المكتسبه كذلك لها خصائص. اذا هناك خاصيه انها نوعيه، بما ان شفنا في الجزء الاول من هذا التلخيص ديال تصحيح المناعه شفنا بان الخصائص ديال المناعه الطبيعيه هي غير نوعيه. اذا هنا ظهر اذا هناك تضاد، عمليه التضاد اللي كنقولوا. اذا يعني هذه النوعيه كنعنيو بها توجه ضد مولد مضاد وحيد. اذا هناك واحد التمييز. اذا تتميز، ما يمكنش لها ان لا تتميز يعني اي جرثوم دخلها فتواجهه، لا، هي هذه دابا توجه ضد مولد مضاد وحيد. هناك ظهر التمييز. ثم هناك كذلك غير فوريه. اذا في المناعه الطبيعيه شفنا بانها فوريه، يعني ان فوريه انها تهاجم جميع الجراثيم. اذا هذه النوع غير نوعيه انها تهاجم جميع الجراثيم دون تمييز. هذيك ديال الفوريه يعني لا يتطلب وقت ديال الانتظار. يعني هذه لا بد يكون وقت ديال هناك احتاج وقت لانتاج مضادات اجسام واللمفاويات القاتله. يعني هذه الغير فوريه، هذه المناعه المكتسبه لا تواجه ذلك الجرثوم الذي دخل الى الجسم والذي تسرب الى الجسم مباشره، بل هذه المناعه المكتسبه تتطلب وقت انتاج مضادات اجسام واللمفاويه القاتله، يعني يتطلب الوقت. اذا شكرا، حياكم الله. ما تنسوش جيموا الاشتراك راه كتستافدوا، ما تنسوناش باش يستمر هذا الاجتهاد اللي فينا كذلك، وحتى نتوما تستافدوا. الله ينجحكم كامل ان شاء الله، نكون غير بخير. وما تنسوش
جيم والاشتراك ضروريين، وكذلك دعاؤكم لنا لأنه نحتاجه في أي مكان. الله يجزيكم كاملين، حياكم الله، تحياتي لكم. إلا عندكم شي مشكل آخر ما عليكم إلا تعلقوا تحت الفيديو تقولوا راه خصنا هذا خصنا هذا. اللي معايا في الامتحان راه غدا إن شاء الله راه عندهم الامتحان ديال اس في تي وكذلك الرياضيات. حياكم الله، شكرا. وكذلك إلا عندكم شي مشكل بغيتو الاتصال ولا شي حاجة حياكم الله، ما عليكم إلا تفضل النمرة اللي تهزوها اللي هي 06 28 91 14 59، ولكن بشرط أن يكون لك غرض من هذا الاتصال للاستفادة ما يتعلق بالدراسة. حياكم الله، وتوجهوا بأي حاجة. حياكم الله، شكرا. بالدراسة خصوصا حياكم الله. إلى فيديو قادم إن شاء الله. تبارك عليكم، شكرا.